السلام عليكم، معكم مهدي، فيديو جديد ان شاء الله. واول حاجة كما دائما كنقول كنتمنى ان تكون واحد الاستفادة وواحد القيمة مضافة في هذا الفيديو وجميع الفيديوهات اللي فاتوا اللي كنهضروا فيهم على ال SMMA. هذا الفيديو ان شاء الله بدون intro غادي نعطيك واحد ال méthode باش تقدر automatiser ال DMs ديالك كاملين، عوض ما تبقى تصيفط message ب message في انستغرام مثلا. كيفاش تقدر automatiser هاد les messages كاملين، كيفاش تقدر ت scraper ال data ولا تجيب واحد ال liste نتاع كاع دوك الانستغرام اللي غادي تصيفط لهم نتايا message، وال message اللي potentiellement تقدر تبدا به. donc هادشي اللي غادي نعطيك في هذا الفيديو تقدر تطبقه حاليا directement منين تسالي، و اللي غادي يخليك automatiser هذا ال process ال outreach كامل. الناس اللي ما كيعرفوش ال outreach، ال outreach هو انني ن contacter واحد ال client potentiel directement، نصيفط ليه message ولا نعيط ليه. وحنايا في هذا الفيديو غادي نهضروا على الميساجات في انستغرام. donc نتايا كتصيفط 10 ديال les messages في النهار اولا 5 ديال les messages في النهار بالتقلاب. كما قلت لكم الدراري من قبل باللي ال outreach اللي كيتحكم فيه هو ال volume. الا انت كتصيفط 50 message وواحد اخر كيصيفط 1500 message، ف automatiquement هو غادي closer plus ديال ال client عليك نتايا، وهذه حاجة اللي عادية. donc غادي نعطيك هاد ال système اللي تقدر automatiser به هاد DMs، حيت bien sûr منين كنهضروا على 1500 message للفوق فانا كنهضروا على الوقت كيولي عامل اللي هو كبير في هذه المرحلة. هاد ال méthode الدراري باش نكون معاكم صريح راه ما كايناش في ال content العربي بعدا، وما كايناش في ال content الاجنبي، تقريبا مغبره واحد 1% اللي كيبان منا. donc هادشي اللي غادي نعطيك فابور، هادي اول حاجة. donc هادشي ال tools اللي غتخدم بهم كاملين فابور، ما تخلصش عليهم. bien sûr الا بغيتي ت avancer شوية اللي غادي تقدر تخلص، وما غاديش تخلص واحد الثمن اللي هو كبير. وثاني حاجة هو ان هاد ال méthode غادي تقدر تطلقها في اللابتوب ديالك au même temps تبقى خدام به، وهذه هي الفرق والاختلاف ما بينه وما بين les autres méthodes. كاين ما يسمى بال screen recording اللي كتقدر تعطي اللابتوب ديالك واحد les options، مثلا ي cliquer هنا وي cliquer هنا، هو ديك الساعة كيقدر يمشي على les listes كاملين اللي غادي تصيفط ليه. mais هاد les méthodes هادو كيحتموا عليك باش انك تخلي اللابتوب ديالك هو خدام راسو، ما يمكنلكش تقيسو، الا قستيه غادي يمشي لك داكشي كامل. mais هادشي اللي غادي نعطيك غادي تقدر automatiser هاد المسائل كاملة وما يبقاش عندك هاد المشكل. mais قبل ما غادي نبدا هاد الفيديو غادي نهضر على ال partie ديال ال mindset، حيت انا كيعجبني نهضر على هاد ال partie ديال ال mindset، وحيت بالنسبة ليا مهمة ومهمة بزاف، وكنعاودها ونعاود نكررها، ومهمة بزاف اكثر من هاد les méthodes، اكثر من هادشي كامل. بغيت ديروا معايا réaction لواحد الفيديو ديالي اللي كنت لحتو تقريبا عام وسيمانه الا جينا نقولوا بحال هكا، اللي كان publié تقريبا في 19 ديسمبر. حنا دابا حاليا 19 ديسمبر 2023، حنا دابا حاليا 27 ديسمبر 2024، يعني نقدروا نقولوا عام. هضرت فيه على واحد الحاجة اللي هي مهمة باش نكتشفوها بجوج ونديروا عليها واحد ال réaction. في 2023 كانت واحد شهر واحد، donc هضرنا فيها على la consistance. شنو هي la consistance؟ كيفاش هضرنا في هاد la vidéo هادي؟ كانت اول فيديو في 2023، كانت واحد شهر واحد. donc انا وسط la vidéo كندير référence لواحد الفيديو اللي كانت هي العام اللي قبل منه اللي هضرت فيها على ال consistance. donc هضرنا فيها على la consistance. شنو هي la consistance؟ كيفاش انك الا بديتي العام ديالك بالخدمة فكون متاكد انك غتساليه بالخدمة، الا بديتي العام ديالك بحوايج اخرين فغادي تساليه bien sûr بحوايج اخرين. وهنا فين بغيت بخلاصه الدراري بعدا بين قوسين في هاد la vidéo، يعني كنت في واحد الحالة تعبان جدا، باقي نعقل على هاد اللحظة هادي فين صورت هاد الفيديو. كنت vraiment في واحد الحالة اللي تعبان جدا، ولكن كان خاصني ندير هاد la vidéo ودرتو. كانت la consistance، mais بالنسبة لل côté ديال ال content ما كانتش بزاف، والحمد لله حنا غاديين فيها وشادينها حاليا. donc كنرجع لهاد الفيديو، عجبني هاد ال message هذا بزاف واللي كنبغي ن partager ه معاك. ال consistance هو انك تعاود الحاجة بزاف د المرات كل نهار. كاين ما يسمى بال persistance، ولكن عندها معنى اخر. ال persistance هو انك كتحفر عليها نيش مزيان واخا ما تبغيش تصدق لك، ولكن ال consistance هي انك تعاود نفس الحاجة ونفس ال habit كل نهار وبزاف ديال المرات. وكيفاش تبدا العام ديالك، bien sûr هاد الحاجة هاد اللي هي مهمة. عوض ما تبقى تحط les plans، انا بغيت ندير بغيت نفعل، حاول انك تبدا الاكسيون وتبداها في اسرع وقت ممكن وتكون high performant وتسرع في les actions ديالك. ما غاديش نطول في هذا ال côté هذا ال mindset بزاف، واجي ندخلو دابا لل tool. donc اول حاجة خاصك واحد ال compte انستغرام اللي ماشي ديالك واللي ما غاديش تصيفط منه الميساجات. هذه اول حاجة، حيتاش ال compte انستغرام الاخر هو منين غادي ت scraper انت ال data. غت scraper ال data هو انك غادي تجمع la liste ديال كاع دوك الناس اللي غادي تصيفط لهم ميساجات. okay. علاش؟ حيتاش tout simplement منين كتسكرابي كاين بعض الخطورة على ال compte ديالك، وإلا بقيتي كتسكرابي مرارا وتكرارا غادي يقدر ال compte ديالك يكون في خطر، surtout د انستغرام. donc من الاحسن انك تمشي تاخذ واحد ال compte اخر. هذه اول حاجه. donc انا عندي هنا واحد ال compte اخر اللي ماشي ديالي bien sûr، غادي نبغي نسكرابي ال data، نجيب ال data ديال هذوك الناس اللي انا بغيت نتارجيتي. خاصني ال niche bien sûr، خاصني la niche. نقولوا في هذا المثال حنا غادي نشوفوا واحد ال niche ديال هنايا ديال l'immobilier، ولكن خاصني هاد ال tool الدراري. هاد ال tool شنو سميتها؟ سميتها Grown Man. donc اجي نكتبوها هنايا، هادي IGDM Bot نهضروا عليها من بعد. خاصني Grown Man، هاد خاصك هاد ال tool هادي ديال Grown Man IG Email Extractor. دابا هو كي extracter حتى ال emails، ولكن انت ما عندكش غرض بال emails، دابا عندك غرض بالسميه ديالهم وبال username. donc منين غادي تانستاليها؟ كتجي لهنا، كتدخل الانستغرام، كتكليكي عليها. bien sûr ما خاص تقيس حتى شي حاجة اخرى حيت هو كيحل بلاصة د ال recherche ديالو. وشنو عندك؟ عندك الامتياز انك تاكستراكتي بال followers اولا ال following اولا الهاشتاغ اولا حتى ال map ولا ال localisation. donc مثلا ال followers هو الا عندك واحد ال compte ديال واحد الشخص معين وبغيتي نتايا تجيب دوك ال followers ولا الناس ال followers ديالو كاملين، تجيب لهم السمية ديالهم وال username ديالهم باش داخلين الانستغرام. ال following حتى هو نفس الحاجه، ولكن المهم عندنا حنا في هذا المثال نديرو الهاشتاغ. الهاشتاغ حيت سهل في ال cas ديالك تقدر تخدم حتى بال localisation. mais حنا مثلا نقولوا بغينا الناس ديال l'immobilier، حنا كنخدموا ال SMMA الناس اللي هما ديال l'immobilier، غادي نقلبوا على واحد الهاشتاغ اللي غيكون keyword في ال recherche ديالنا. انا كنعطي دابا غير مثال الدراري، ولكن من الاحسن انك تقلب على شي هاشتاغ اللي هو vraiment commun l'industrie ديال l'immobilier كامله، واللي vraiment غادي كاع ديك ال target ولا ال potential client اللي انت باغي تارجيتي وباغي تهضر معاه غيكون مستعمل هاد الهاشتاغ. هاد الهاشتاغ هو داكشي اللي مستعملو هو في les posts ديالو. donc حنا نكتبو immobilier Maroc بخلاصه. هنا ال limite الدراري في ال free plan راه 500 IG، 500 راها كافيه بزاف، و bien sûr من بعد تقدر تاكستراكتي. هنا ال waiting time خليوه 6 ديال les secondes غيكون احسن. وهنا automatiquement غادي يمشي غادي يبدا يسكرابي ليا ال data. هو راه تيدور، غادي تساينو واحد شوية د الوقت باش غادي يجيب la liste ديال 500 اللي قلنا ليه، اللي كاملين دايرين هذا الهاشتاغ هذا ديال immobilier Maroc. donc كما كتشوف هو بدا هذا هنايا، donc هو هنايا بدا تيسكرابي هو في ال data، بدا تيخرجها. bien sûr هنايا اختارينا واحد الهاشتاغ اللي هو شوية global، immobilier Maroc، اللي bien sûr بزاف ديال الناس بزاف ديال les niches غيقدروا يستعملوه. مثلا هذا المثال هذا الاول، هادو مثلا انستغرام ديالهم كيبيعوا امور كتعلق يعني بال design intérieur او لا يعني بال plomberie ديال الدار. ولكن الا لقيتي الهاشتاغ اللي هو مزيان، مثلا هنا راه كاينين les résidences، المهم راك فهمتي القضيه. هو دابا غادي هنايا في 7 ديال les leads وغيبقى غادي خدام حتى غادي يوصل ل 500 اولا غادي يوصل ال maximum ديال الناس اللي هما مستعملين هذا الهاشتاغ. المهم والمغزى هو داك الهاشتاغ ديالك خاصو يكون يعني bien spécifique، خاصك تعرف تقلب عليه باش تقدر تسكرابي الناس اللي نتايا vraiment بغيتي. منين كتسكرابي هاد ال data وكتسالي يعني كتجمعها كامله، كتجي لهنا، حنا bien sûr ما نكملوش هذا المثال، كتاكسبورتيها. donc مني اكسبورتينا ال data كتخرج تقريبا بحال هكا. انا جيت هنايا حليتها في Google Sheet، يمكن لك تحلها حتى في ال Excel اللي عندك في اللابتوب. كتدخل هادي كاع les informations اللي هو يا كي extracter. انت شنو محتاج؟ محتاج هنايا ال username ومحتاج ال full name فقط. هادشي كامل تقدر تسوبريميه وتقدر تحيدو bien sûr، هادشي اللي نتايا محتاج. منين كتسالي وكتعزل هنا ال username مع ال full name، كتيليشارجي هادشي format CSV، حيت هنايا في ال tool الثانية اللي غادي نستخدمو كنحتاجو فقط ال format CSV. منين غادي ناكستراكتي وغادي نتيليشارجي انا هاد ال data، غادي نجي لل tool ديالي الثاني باش نصيفط les messages، واللي هو سميتو IGDM Bot. هو هذا IGDM Bot، extension حتى هو ديال Google Chrome. لحد الان سكرابينا فابور، وهاد IGDM Bot حتى هو غادي نخدمو به فابور. donc هنايا قبل bien sûr كنت كونيكتا بال Gmail ديالي، غيقول لك تكونيكتا بال Gmail ديالك، وكتدخل هنايا لهاد go to bot، كدير ليه DM by bulk، حنا نسميوه هنايا test، وحنا بغينا custom users حيت حنا عاد دابا سكرابينا واحد liste ديال ال data. وهنا فين كتابلودي. ال liste ديالك اللي قلت لك CSV، شتيها كتكون CSV. هنايا bien sûr خاصك واحد ال liste، غادي نقول لك كيفاش تكرييها، وهادشي اللي هنا لتحت تقدر تخليه كيما هو. donc هنايا ثاني حاجة هو ما عندكش ال liste، غادي تمشي غتكليكي هنايا باش تكريي واحد ال liste، غنسميوها هنايا test 2، وغادي تاديها وكتجي لهنا لهاد البوطونه كتكليكي عليها. هنا فين غادي دير ال message ديالك. انا déjà كتبت واحد ال message في واحد ال liste، غادي نوريها لكم دابا، اللي هي هادي liste test، واللي هو هذا. donc bonjour، ال username bien sûr راه من كتكتب راه كتقدر تكتب ليه هنايا ig username باش كيكتب هو ال username. malheureusement ما كاينش ال name في هذه القضيه، mais هذا هو ال message. يعني جيت اكتشفت ال site ديالك اولا ال compte ديالك اولا اي حاجة انت شفتيها ديالو مثلا، ولكن من الاحسن هادي تهضر على انستغرام، خليك يعني كتهضر على انستغرام. كيعجبني داكشي اللي كدير في l'immobilier، ولكن لاحظت باللي خاصك واحد النقطة وحده اللي باقا ناقصاك باش تقدر تاتيري بزاف ديال ال clients اولا بزاف ديال les investisseurs. هنا كنهضروا على l'immobilier، تقدر bien sûr تشونجي هذا ال message، mais فهمتي المغزى. واش ما عندكش مشكل الا نصيفطها لك هنا؟ علاش؟ حيت انا بغيتو يجاوبني. انا الغرض ديالي في هذا ال message هو انه يجاوبني فقط، ما بغيتوش يقول لي اجي نخدمو. من بعد عاد غادي نقدر نصيفط ليه la valeur، غادا نقدر نعيط ليه، نتصل بيه، وديك الساعة نقدروا نديروا واحد ال meet باش نوريه ال proposition ديالي. ولكن الهدف ديالي انا من هذا ال message هو انه فقط يجاوبني. داكشي علاش كنقول ليه واش ماشي مشكل نصيفطها لك هنا. bien sûr هذا ال message هذا الدراري راه حتى هو راه مصاوب، يعني organisé، راه غير حيتاش هنايا كيتكتب بحال هكا، mais bien sûr خاصو organiser. ديما تنقص السطر يبان تقريبا professionnel، خاصك تنقص السطر، تسالي الجملة دير نقطه، يعني كاع ال côté de l'orthographe وال grammaire يكون مقاد مزيان، و surtout الا كنتي غادي تصيفط ال message بالفرونسي. وهنايا قلت ليه باللي زعما PS راه هاد الاستراتيجي اللي حنا خدمناها قدرنا باش اننا نجيبو خمسة د ال clients ديالنا، ولا قدرنا باش نبيعو ليهم خمسة د les propriétés لهاد السيد اللي خدام في l'immobilier. وزدت bien sûr en un mois باش كيقدر يعرف حتى scarcité باللي هادشي راه جبناه ليه في اسرع وقت ممكن، ماشي درناه ليه في عام ولا عامين. هاد القضية ديال un mois حتى هي مهمة بزاف. ولكن الدراري انا كنحاول نقولها عاوتاني مرة اخرى ثانيه، هو ال testimonial راه ما كنكذبوش فيهم. انا عطيتكم مثال هنايا باش تقدر تفهم، ما كنكذبوش في ال testimonial، حيتاش منين غادي تجي ودير معاه ال meet غادي يقول لك اجي وريني هذاك client اولا وريني داك ال case study اللي درتوها اللي جبتو لهاد السيد خمسة ديال الديور اللي باعو، وانت ما عندكش case study، ما عندك حتى شي تبرير، donc ما يمكنلكش تهضر عليها، انت ما بقيتيش professionnel. كنعاود نقول عاوتاني، واخا هاد القضية قلتها بزاف ديال الفيديوهات، الا ما كانش عندك case study سير خدم فابور ولا خدم باقل ثمن ممكن باش تاخذ ال case study، باش تاخذ شي ارقام اللي تحطهم في ال proposition ديالك، باش ال client الجاي الثاني والثالث والرابع يقدر يثيق فيك ويثيق فيك مزيان، و bien sûr ال service ديالك كتقدر تطلع عليه la valeur ديالو. donc منين غادي نصاوب هاد liste، غادي نرجع لهنايا ال bot ديالي نكريو واحد، حيتاش كيتمحى الا ما سيفيتيش. قلنا انا DM by bulk، هنا personalized message، غادي نابلودي هنايا ال liste ديالي وغادي نقول ليه select هنايا واحد DM، غادي نعزل la liste اللي انايا صاوبتها وغادي نسيفي. une fois غادي نسيفي غادي يطلع ليا ال bot بحال هكا، كنجي directement كنكليكي هنايا على هاد القضية وهو تيبقى خدام directement، تيبقى خدام. غندير لكم دابا واحد l'exemple. donc الدراري انا دخلت انا المعلومات ديالي كاملة كما كتشوف، DM bulk، هنايا ابلوديت هذيك سميتها، ابلوديت هنايا la liste وسيفينا. donc كنجي هنا directement كنكليكي على هادي ونجي هنايا نتشيكي ال message. هادي الدراري ما خاصكمش تطفيوها، هاد la page هادي صافي هي الوحيدة اللي ما خاصكمش تطفيوها. وكتجي لهنا les messages وغادي يطلع لينا اول message هنايا مصيفط. voilà، ها هو اول message، ها هو تصيفط، bien sûr فيه ال username، فيه السمية هنايا وداكشي اللي كتبنا، ال username فيه كاع ال message. الحاجة الاخيرة الدراري هو انه هنايا كيعطيونا quote ديال 10 د الميساجات في النهار. اصلا انستغرام per account خاصك تصيفط فقط 50 message في النهار باش ال compte ديالك يقدر ما يتمحاش، ما يطراوش لك فيه بزاف ديال المشاكل. وهنايا الا بغيتي تزيدها كاين ال plan الثاني، كتخلص تقريبا واحد 10 دولار ولا 12 دولار في الشهر، وكتقدر تصيفط يعني maximum اكثر من 50 كاع الا بغيتي. mais bien sûr انا كنصحك باش تصيفط 50 في كل compte، وتصيفط من شي compte اللي هو certifié. Compte اللي هو مثلا ديالك او شي compte اللي هو فيه شوية د ال content، فيه شوية د ال followers، باش الناس يقدروا يستطيعوا انهم يجاوبوك، او لا حتى ال compte ديال ال agency ديالك. هادشي اللي كاين الدراري في هذا الفيديو، كنتمنى ان تكون واحد الاستفاده. واحد الحاجة اللي هي مهمه، كيوصلوني بزاف ديال les messages اللي كنلقى راسي déjà جاوبت عليهم هنايا في انستغرام. الدراري، منين كتدخل كتشوف واحد من الفيديو، راه كاينه playlist سميتها ال SMMA، وانا كننصحك باش انك تمشي تشوف هاد ال playlist هادي كامله، حيت راه هي عبارة على دوره فابور مجانيه، ولا هادي تقدر تاخذ فيها بزاف ديال ال value. هادشي اللي كاين الدراري في هذا الفيديو، نتمنى تكون واحد الاستفاده. تهلاو.